بهي الحالة إذا ما وصل معك الشعر لدرجة النحاسي. ونحن رح نتعلم بفيديو جديد إن شاء الله طريقة سحب اللون الشعر، طريقة تفتيح لون الشعر لدرجة النحاسي بدون سحب لون، يعني بطريقة الصبغات رح أصل على هذا اللون بكل سهولة بدون ما أعرض الشعر لسحب اللون. هلا مثل ما شايفين نحن رح نحط صبغة الأسود. فيك تحطي ربع علبة صبغة أسود إذا كان شعرك كتير وطويل. رح نستعمل 1:1 الأسود مزرق نقطة قد حبة الحمص بس. يعني إذا كترتي من الأسود المزرق أو البنفسجي رح يتغير كامل لون شعرك، ورح يضرب على أزرق أو رح يضرب على بنفسجي أكيد يعني، وما رح يعطيك اللون المظبوط. وهي الصبغة البنفسجي كمان رح نحط نقطة منها. هلا نحن بهذا الرنساج هذا ما رح اقول عنه انه رنساج بشكل كامل، هذا مو رنساج، هذا صبغة للشعر، لانه انا ما رح احط شامبو، رح احط بس الصبغات والاكسجين بس، رح استعمله على شعر مبلول، يعني رح يكون شعر الصبية مبلول وحط مباشرة الصبغات فوقه، يعني هذا الصبغ على شعر مبلول، هذا ما رح نحسبه رنساج، ورح يكون ثابت بشكل قوي على شعر مثل ثبات الصبغة، ما رح يروح من الشعر بسهولة. وفيك تعيدي هذا الرنساج تقريبا كل شهر، ولح تتمي تحافظي على لون شعرك بشكل حلو. وانتبهي اكتر شي بطريقة الخلط، لازم تخلطي المزيج بشكل منيح منيح حتى ما يبقى معنا صبغات ما مخلوطة بشكل جيد، رح تضرب عندي لون الشعر، رح يضرب عندي مناطق فيها ازرق، مناطق فيها بنفسجي، اذا ما كانت عندي منك الخلطة كتير مزبوطة. وهي انا رح اجيب الخصلة ورح احط عليها المادة، ورح نشوف كيف رح يتحول اللون معنا بشكل سريع. نحن ما رح نوقف الفيديو، رح نتابع الفيديو بخطوة بخطوة، ورح نشوف اللون كيف رح ياخد معنا بشكل سريع، وتقريبا رح ياخد معنا وقت 10 دقايق. شوفوا كيف معنا الشعر بلش يطفي وراح تقريبا النحاسي تماما بالشعر. نحن رح نخليه يغمق معنا مشان يكون عنا ثابت لفترة اطول. شايفين اللون كتير كتير حلو وكتير ناجح، وعن جد يعني عطانا درجة عن جد ما بتتوقعيها. يعني كتير صبايا لما عم توصل لدرجة النحاسة عم تقول اكيد انا ما رح اصل لهي الدرجة، ليك لهي وصلناها.
بشكل كتير سهل وبصبغات متواجدة. طول ما عنا نحنا الصبغة على الشعر، خليكي عم تفركي الشعر وخليكي عم تحركيه حتى يتغلغل الصبغة بكامل الشعر، ما يعطيكي مناطق ما تكون اخذة صبغة بشكل منيح. وكل ما حركتي الشعر كل ما عطاكي اللون بشكل اسرع، وكل ما لاحظتي انه كيف فرق معك اللون، كيف كان وكيف صار. ونحنا كل ما خلينا الصبغة على الشعر لمدة أطول، كل ما رح يغمق معي اللون ويعطيني درجات الرمادي الغامق. كل ما كنتي سريعة رح يعطيك من درجات الرمادي الفاتح. بس بالأفضل بما انه الشعر عندي منك نحاسي انه تخليه لفترة أطول وخليه يعطيكي من درجات الرمادي الغامق، أفضل ما تفتحي الشعر وحمامين ثلاثة يبلش يظهر عنا الشعر النحاسي. مثل ما حكينا انه هي الصبغات رح تكون مؤقتة، يعني ما رح تكون دائمة، يعني بدك تعيدي هي الصبغة تقريبا كل شهر مرة حتى تحافظي على اللون المطلوب. وهلا انا الوقت اللي حطيته بكفي كتير، رح اغسل الخصلة ونشوف كيف اللون صار معنا. شوفي اللون كتير كتير حلو وكتير رائع، يعني من درجات الرمادي المتوسط. عن جد هي الطريقة كتير كتير مضمونة وكتير حتنال اعجابك. وانا هلا رح اوقف الفيديو ونشف الخصلة وورجيكم اياها بعد ما نشفت كيف اللون حيطلع معنا. وهي اللون النهائي اللي طلع معنا، عن جد لون كتير كتير حلو وكتير صبايا بتتمنى انه تعمل شعرها من هي الدرجة وعم تلاقي صعوبة. عن جد هذا اللون سهل، رح يطلع معك بكل سهولة، وحتى لو ما وصلتي للسحب المزبوط رح يطلع معك مثل ما حكينا اليوم وبأقل تكلفة. يعني انت ما رح تحطي صبغة ولا صبغتين ولا 3 علب صبغات، انت من ربع علبة من صبغة درجة الأسود رح يطلع معك اللون المظبوط. وانا عندي مني بفيديو استعملت نفس الرنساج بس على شعر بدرجة الاشقر. انا رح اورجيكم الفرق بين هي الخصلة والخصلة اللي عملت لها الصبغة على شعر اشقر، كيف تفاوت اللون. يعني اللون معنا على درجة النحاسة كان طلع معنا درجة الاغماء، واللي كان على شعر اشقر سحب لون مظبوط كيف طلع معنا بدرجة افتح. بالنسبة للنحاسي اذا كان شعرك نحاسي صعب يطلع معك مثل ما شايفين اشقر رمادي فاتح، كتير صعب. وهيك الفيديو خلص معنا اليوم، ان شاء الله يكون نال اعجابكم. اذا عجبكم الفيديو بتمنى تشتركوا بالقناة وتشتركوا بمجموعتنا على الفيسبوك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.